بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المخلوقين وعلى آله وصحبه أجمعين، وجمعتكم مباركة إن شاء الله تعالى. اليوم عندي باقة من 19 سهم أرى فيها إيجابية، وأرى فيها إن شاء الله تعالى سوف تستمر في العطاء في الأيام القادمة. طبعا اللائحة هذه مأخوذة من منصة الهاشمي، وخصوصا من منصة الصعود مع المضارب، أو مضاربة يوم أسبوع كما آخر تحديث. لا، أخذت الأسهم هذه طبعا كوبي بيست، وحطيتها على مجموعة سميتها أسهم للتحليل. طبعا أبدأ إن شاء الله تعالى بشركة تهامة. شركة تهامة أغلقت عند 60.4، طبعا أقل من القمة، واللي قمة سابقة اللي كانت عند 62.90 أو 63. فتستهدف تهامة اختراق القمة هذه، وإن شاء الله تعالى أظن الأسبوع القادم تخترق 62.90، وهدفها يكون هو هذا اللي هو 76 كما أعطيت للإخوان الهدف كهدف قريب. 76 احتمال أنها تصل لها إن شاء الله الأسبوع القادم. طبعا في هدف ثاني اللي هو 97، ربما هذا يكون طبعا لا شيء غريب على تهامة، ممكن يصل لها إذا مضاربها يعني يريد أن يستمر في الصعود، ممكن يجيب 97. بالنسبة لريدان، طبعا الأسهم هذه كلها فيها أحجام تداول يعني في تصاعد، وهذا يدل على أن السهم سوف يعطي زيادة، أو سوف يكون في ارتفاعات إن شاء الله في قادم الأيام. بالنسبة لريدان، يوم الخميس أقفل عند 22.50. أظن إذا إن شاء الله يوم الأحد والاثنين يستهدف إن شاء الله تعالى الصعود فوق الصعود فوق 23 يعني عند الخط هذا، ثم يستهدف إن شاء الله تعالى 25 85، وإن شاء الله تعالى هذا هو هدفه اللي هو 30 كهدف إن شاء الله تعالى في الأيام القادمة. بالنسبة لشمس، يوم الخميس أغلقت عند 59.60، وكانت تستهدف الوصول إلى 64، وهذا هدف إن شاء الله سوف تصل له إلى هو 64.64 عند النقطة هذه. خلينا نحط عليها راس هنا. وإذا استمر جو التفاؤل في السوق، وإذا مضاربة طبعا شد حيله، ممكن نراه تعالى مرة ثانية، نراه عند النقطة 80 في المستقبل القريب إن شاء الله تعالى. بالنسبة للازوردي، سهم الذهب، يعني أقفل بالهللة عند 18.06 عند المستوى هذا، وهو يستهدف طبعا في قادم الأيام 20 يعني الوصول إلى الهدف هذا، ثم يعني تجاوز القمة السابقة اللي هي يعني السابقة هي هذه عند 24، لكن عند القمة هذه اللي منها جاء النزول اللي هي 23، ثم إن شاء الله تعالى قد يستهدف مستقبلا، قد شرط أداة شرط، قد يستهدف 27.80. المهم يعني هذه أهدافه في المستقبل، وخصوصا 19.92 إقفال فوق منها يستهدف 23 25 ثم 27. بالنسبة لسهم باتك، الشركة هذه أعلنت عن أرباح جيدة، وأن السهم هذه يعني وقع اتفاقيات مع في الرياض لتسيير الباركينات اللي موجودة في الرياض مستقبلا، وقد الباركينات ربما تكون كلها مدفوعة الأجر، فلذلك السهم إن شاء الله مستقبل واعد ولم يتحرك. هذا هو يعني اللي ممكن نركز عليه الآن، أن السهم لم يتحرك بالطريقة يعني توازي الأرباح التي كانت أو التي أعلنها السهم. هو الآن أغلق عند 31.50، أظن أنه يستهدف 35 في الأسبوع القادم، ثم 37 ثم 41. خلينا نحط عليها الراس هذا اللي هو هدف مستقبل إن شاء الله تعالى.
الصادرات. الصادرات يا صادرات. الصادرات هذا كنت حللته عدة مرات. طبعا السهم كنت قلت من 3 أيام أنه يستهدف 94، وإن شاء الله تعالى أمامه الهدف 100، ثم الهدف اللي ممكن يصل له إن شاء الله تعالى اللي هو 111. طبعا الصادرات عندها عدة فجوات، وعندها تخفيض رأس المال، عندها فجوات إلى 160 ريال، فاحتمال أنه السهم يطير إلى 160. الخزف. الخزف اليوم يوم الخميس أغلق عند 46.30، وهو يستهدف 50 أو 51، بمعنى قدامكم إن شاء الله تعالى على الأقل 4 ريال. ثم الهدف الذي يستهدفه السهم اللي هو 59.50 إن شاء الله تعالى. الواحة. السهم أغلق عند 68.20، وأظنه إن شاء الله تعالى بعد تجاوز 69 المستوى هذا، أظنه إن شاء الله تعالى يصل إلى 77 إلى قمته السابقة، ثم إن شاء الله تعالى إذا أحيانا الله نراه عند 90. بالنسبة للجزيرة، الجزيرة يوم الخميس أقفل عند 23 فوق من المستوى هذا اللي هو 22.67، كان يستهدف 26 لولا السوق أنه ما ساعده. طبعا أنا أظن إذا تجاوز مرة ثانية 26، وأظن أنها ليست ببعيدة المنال، إن شاء الله الوصول إلى 31.50 يبقى مسألة وقت. الأهلي تكافل. طبعا هذا السهم كان الجزيرة ريت اللي تكلمنا عنه الآن. الآن الأهلي تكافل. الأهلي تكافل اليوم أغلق عند 31.80، لم يرتفع بعد من المستوى هذا، وهذا مستوى مهم جدا للسهم اللي هو 32.80. تخطيه تجاوزه أظن طبعا هذه تكون سهلة، و41 إن شاء الله تعالى تكون في جيبه إن شاء الله تعالى في قادم الأيام. ساب تكافل. ساب تكافل كلها شركات طبعا تأمين. تجاوزه المستوى هذا، وهذا كما قلنا مستوى مهم جدا، إذا تجاوزه السهم فاحتمال أنك تشوفه الآن إن شاء الله تعالى عند 29.50، ثم إذا تجاوز 29.50 فما له إلا المستوى 33.96 اللي هو قريب 34. يعني خلينا نحط عليه راس هنا، والراس هنا كمستوى يستهدفه السهم إن شاء الله في قادم الأيام. الباحة نسبت طبعا يوم الخميس، وكما قلت لكم تجاوز دائما المستوى هذا يعطي للسهم نسب، فلذلك هذا المستوى يعطي زخم للسهم. والباحة إن شاء الله تعالى تستهدف طبعا 37.45 إن شاء الله تعالى يوم الأحد، ثم إذا تجاوزت هذا وأقفلت عنده فإن شاء الله تعالى 45 تبقى مسألة وقت، أو يعني في قادم الأيام إن شاء الله تعالى ممكن يصلها. سهم الأسبوع القادم بلا منازع إن شاء الله تعالى هو سهم الأسماك. سهم الأسماك طبعا بعد ما تجاوز هذا اللي قلنا عليه أنه مستوى مهم جدا، فهو يتردد في الصعود فوق من 55.70 اللي هو قمة سابقة عند السهم. طبعا يتردد، لكن أظنه يوم الأحد يقفز فوق منه، وإن شاء الله تعالى يستهدف 59 كمستوى أول. خلينا نحط عنده راس مستوى أول، ثم المستوى الثاني إن شاء الله تعالى 64، لأن الهدف هذا كان قائم المفروض أنه يصل له قبل النزول. طبعا إذا تجاوزنا هذا السهم وكان للمضارب عزم وعنده عزم، ربما إن شاء الله تعالى نجده عند 78. هذه احتمالات وليس أكيدة، لكن أنا اللي شايف أن 64 قريب المنال إن شاء الله تعالى. بالنسبة لي تبوك الزراعية، في إخوان كثيرين متعلقين في تبوك الزراعية. تبوك أغلقت اليوم يعني بالهللة، أو يعني ضربت في المستوى هذه 35، لنقول دائما أنه مستوى مهم جدا أو مستوى ذهبي. إذا وصل له السهم وصعد فوق منه
فالمستويات الأخرى تبقى مسألة وقت. الآن إن شاء الله تعالى إذا يوم الأحد إن شاء الله ارتفع هنا، وممكن يجيب نسبة، ممكن يجيب المستوى هذا مباشرة اللي هو 41.50، خلينا نحط عليه راس، ثم إن شاء الله تعالى تستهدف 51 في قادم الأيام. وطبعا طبعا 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 دائما كنت أردد هذا من قبل، كنت أقول للناس بأن تبوك الزراعة تستهدف 58. هنا بعد النزول فأنا أقول تستهدف 57 بحول الله تعالى، وإذا ساعفها السوق ولم لا تصل إلى 66 إن شاء الله تعالى. أبو معطي الآن ننتظر تجاوزه ل 30 74، تجاوزه المستوى هذا إن شاء الله يعطيه زخم ويعطيه إيجابية أكثر، فينتقل إلى تحقيق هذا يعني يصل إلى المستوى هذا اللي هو عند 34، ثم إن شاء الله تعالى ولم لا 39 في قادم الأيام. بحر العرب بحره هائج جدا، يعني لم أستغرب، والحمد لله تعالى أنا كنت قلت بأنه سوف يصل إلى 87 وحدي، ولو ترجعوا لكل تحليلاتي فأنا عاطيه 105 من تقريبا 6 شهور، وأنا جالس أقول بأن بحر العرب سوف يصل إلى 105. وأظن الناس اللي متذكرين تحليلاتي ولحد الساعة يقولون هل الهدف لسه قائم، وأنا أقول لهم نعم الهدف قائم بشكل كبير جدا، 105 إن شاء الله تعالى، ولم لا 111 في قادم الأيام إن شاء الله تعالى. ساكو شركة ممتازة وأرباحها ممتازة وتوزع أرباح، ويعني في توسع، يعني فتحت يعني عدة مراكز لها في عدة مدن في السعودية، وأظن أنها إن شاء الله تعالى تستهدف يعني أسعار عليا إذا سعفها طبعا تاسي. وأنا أقول إن شاء الله تعالى تجاوز الهدف هذا اللي هو 50-74 اللي هو هدف ذهبي، إن شاء الله تعالى نجدها عند القمة هذه، ربما نسبة في الأسبوع القادم إن شاء الله، ثم 56 ولم لا إن شاء الله تعالى. هذا هو الهدف اللي إحنا كنا ننتظره اللي هو 60 إن شاء الله تعالى، وعند أهداف أخرى نحدثها إن شاء الله في حينها. الأبحاث والتسويق أقفلت طبعا، شفت يعني تجاوز المستوى هذا، تجاوز حتى لو يتردد عليه السهم يعني لعدة أيام، فهو يبغى ياخذ عزم يعني تجاوز القمة هذه. فالأبحاث والتسويق تجاوزه القمة السابقة عند النقطة هذه اللي هي كانت تقريبا عند 81. الحمد لله اليوم أغلق، أو يوم الخميس أغلق عند 82.60، فإغلاقه هذا يستهدف إن شاء الله تعالى 90 في قادم الأيام، والله أعلم. بالنسبة للأميانتيت نفس الشيء، أميانتيت سبحان الله ضربت، شوف بالهللة عند المستوى هذا اللي قلنا المستوى الذهبي، وصل له ونزل. الآن يعني إذا أغلقت هنا ربما إغلاق يوم أو يومين، يعني يتردد كما ترددت الأسماء وكما يتردد الآن الأبحاث والتسويق، فبم يجيب الهدف هذا اللي هو 16.88 اللي هو قمة سابقة، ولم لا إن شاء الله تعالى الوصول إلى 19.44 في قادم الأيام إن شاء الله تعالى، أو في الأسبوع القادم بحول الله تعالى، حتى نكون دقيقين. طبعا يا إخواني يعني لازم أقول لكم شيء مهم جدا، كل الأهداف هذه تبقى مرسومة، وكل النقاط شفت، يعني مثلا المضارب وصل إلى النقطة هنا ثم نزل إلى النقطة هذه، فهو حدد النقطة هذه كهدف له للوصول. شوف، وحدد النقطة هذه كهدف للوصول، ضرب فيها ونزل، أوكي، وهنا ضرب ونزل، بمعنى النقاط هذه من يحددها؟ يحددها الهامور، ولا يحددها طبعا المتداولين مع الهامور، لكن الهامور الوحيد اللي هو المحرك السهم هو الذي يحدد النقاط. نحن كمحللين، وأنا أتكلم عن نفسي أنا معلق على الأسهم ولست محللا، أعتبر نفسي كذلك، وفي محللين أجدر مني وأفضل مني ولله الحمد أتابعهم، وهم إن شاء الله أساتذتنا. فأنا أقول بالنسبة لي أنا يعني المستويات هذه كل الأهداف اللي أنا قلتها الآن قد يصلها وقد لا يصلها. لماذا؟
لأن السوق إذا ما سعى الهامور يصل إلى الأهداف المرسومة قد يصلها وقد لا يصلها حسب الجو العام في تاسي. وبينه وبينكم يعني في أي طلعة الهامور يصرف كميات، بمعنى هنا لو في أي أزمة سياسية بوم ينزل هو أصلا مصرف كمياته. يعني ما تقولون والله وشوف شوف الحجم التداول وكذا، كل هذه الأشياء فهو سحر من سحرة موسى، بمعنى أن الفوليوم والسيولة اللي موجودة في أي سهم، لا طالعة ولا خارجة ولا داخلة، كل السيولات هذه تبقى وهم فقط يلعبون بها الهوامير. فإذا كان فيه ضغط مثلا يضغطون على السهم يعني خروج الناس تخرج وتكون السيولة حمراء، في حين بعض المرات يكون هو جالس يجمع، هو جالس يعني يضخ السيولة، جالس يجمع مع الضغط مع رفع السعر طبعا يضغط على وبعد منها تكون السيولة إيجابية. في بعض الأحيان الآن هو على النسبة وجالس يبيع، هو على النسبة وجالس يبيع، طيب فتبان لك بأن السيولة جالسة تخرج. أوكي. وبعض الأحيان هو يبيع عشان على أساس أنه تكون عنده سيولة، يوفر سيولة، يوفر كاش، اليوم التالي يرفع السعر 10% أو 5% ليشتري مرة ثانية كل ما هو موجود، أو الناس اللي طلعوا معه يشتري منهم مرة ثانية. فالشخص هذا والمضارب اللي يبدأ يصرف على النسب، وبعد ذلك النسبة تقفل 10%، يعني هو يقفل النسبة، يعرف بأنه باع وفر كاش، واليوم التالي ممكن يشتري أسهم من الناس اللي راكبين معه، وثم ينطلق بعيدا بعيدا بعيدا. هذا والله أعلم، وأتمنى لكم التوفيق والخير والبركة، وأسأل الله لكم إن شاء الله تعالى الجنة مع الأبرار والرسل والأنبياء إن شاء الله تعالى. السلام عليكم.